الميزانية المطلوبة مني النهاردة ميزانية ب 3500 جنيه لتلات أفراد. تعالوا نشوف مع بعض ازاي هنخطط للميزانية صح، وازاي هنعرف نوفر من مصروف البيت. علشان تعرفي توفري من مصروف البيت صح يبقى لازم تلتزمي بخطوات الميزانية صح. ايه هي خطوات الميزانية اللي بنقولها كل مرة عشان حبايبنا الجداد اللي بيتفرجوا علينا أول مرة؟ هما 3 خطوات. أول خطوة صدقة، إن شاء الله حتى لو جنيه، معكيش حتى جنيه أو مش في إمكانياتك تطلعي جنيه، شوية مية كده في الحر اللي احنا فيه وحطيهم في البلكونة تصدقي بيهم على الطيور الغلبانة اللي ماشية في الحر. او مثلا لقيتي قطه حط لها شويه ميه. حاولي ان انت تطلعي صدقه باي شكل واي صوره من الصور اللي انت حباها عشان يكون في بركه في البيت. تاني حاجه لازم تعملي جرد لكل محتويات البيت عندك، فريزر، تلاجة، تربو، كل حاجه حتى المنظفات عشان تعرفي ايه اللي ناقص عندك بالظبط. تالت حاجة لازم تعملي لنفسك منيو سواء شهري أو أسبوعي عشان تعرفي بالظبط تحددي الأكلات اللي انت هتعمليها خلال الأسبوع أو خلال الشهر على حسب إمكانيات الميزانية بتاعتك. وفي نفس الوقت تعرفي ترجعي للجرد اللي انت عاملاه للإمكانيات اللي عندك في البيت أو الخزين اللي عندك في البيت، فتعرفي ايه اللي ناقص المنيو بتاعك وايه اللي موجود عندك في البيت تقدري تستخدميه في المنيو بتاعك. ب3 خطوات دول اضمنك ان الميزانية بتاعتك تمشي معاكي مظبوطة 100%، وتعرفي كمان توفري منها من مصروف البيت. طيب تعالوا كده نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف الميزانية بتاعتنا عبارة عن ايه. ميزانيتنا ب 3500 جنيه شبه الميزانية اللي فاتت، الفرق اللي فيها ان المرة دي ل3 افراد مش لفردين، وفيها تموين فرد واحد وفيها عيش ل3 افراد. بس صاحبة الميزانية عايزة طلب معين، عايزة منظفات معباة او منظفات بتاعة شركات. فبما ان انا مش عارفة ايه المنظفات اللي هي بتستخدمها، هي قالت في التعليق بتاعها انا بحب المنظفات اللي هي بتاعة الشركات، فانا هحط لها 500 جنيه مرة واحدة للمنظفات. طبعا ال 500 جنيه دول هي تقدر توظفهم زي ما هي عايزة حسب المنظفات اللي هي بتستخدمها. واللي يفيد من المنظفات ديت او المبلغ ده هنبدأ ان احنا نحطه في حصالة رمضان 2024. رمضان، ايوه رمضان 2024 زي ما انت سامعيني كده، لان ان شاء الله خلال الشهر ده او على اول الشهر الجديد باذن الله قبل ما اولد هبدأ انزل معاكم خطة رمضان 2024 او ازاي نبدأ نجهز لرمضان 2024 ونعمل حصالة حلوة من غير ما تضغط على الميزانية. طيب نخلينا في موضوعنا. انا هنا هخلي الميزانية بتاعتي صافي للاكل والشرب 3000 جنيه، وخليت لها للمنظفات 500 جنيه، تقدر تجيب اللي هي عايزاه او اللي ناقص عندها او اللي بتفضله، والباقي هنشيله في الحصالة. ما وفرناش باقي يبقى انا كده مكفية بند المنظفات اللي هي حابة ان هي تجيبها. هنا هنقسم نفس التقسيمة مقاربة شوية مع اختلافات بسيطة في الميزانية. هنا حطيت الميزانية بتاعتي خزين شهري 1000 جنيه. تمام، هنجيب بيهم ايه؟ هنجيب بيهم رز 8 كيلو رز، في سعر الكيلو 26 جنيه، ده المتوسط. في رز ب 22 جنيه ونص وبيرمي معاكي كمية كبيرة. انت بتقولي ان انت 3 افراد كبار، يعني ممكن تجيبي الرز اللي هو ب 22 جنيه ونص ده وتتعاملي معاه معاملة الرز البسمتي. انا جربته في البيت وعجب معايا الاولاد. هنعمله مثلا كبسه، نعمله بالكاري، بيعملوه بالكركم، تعمليه باي حاجه انت حباها لو انت حباه. طيب لو انا عايزه اعمل رز بالشعريه، رز ابيض، مش حابه ان الرز اللي هي حبايه الطويله ده، فهنجيب ابو 26 جنيه. طب حابه ان انا اوسط الامور، ممكن نجيب 4 كيلو من ابو 22 ونص نستخدمه بديل الرز البسمتي، ونجيب 4 كيلو من الرز اللي هو ب 26 جنيه. هيتبقى معاكي هنا فرق سعر هنحطه على طول في الحصالة، يا إما هنجيب بيه مثلا كيلو رز ولا حاجة ونخزنه الخزين رمضان من دلوقتي. وحاولي ترجعي للفيديوهات بتاعة تجهيزات رمضان هتفهمي أنا قصدي إيه من تجهيزات رمضان. طيب لو جبنا 8 كيلو رز هيبقى 208. سمر أنا بستخدم أقل من كده، أنا بستخدم أزيد من كده، هقول لحضرتك بالظبط كل حاجة بالتفصيل هتسويها إزاي. هنجيب كمان 4 كيلو مكرونة مشكلة حسب الأنواع اللي انتوا بتفضلوها، سباكيتي، مرمرية، أقلام، حسب ما انت حابة. 4 كيلو مكرونة تمام مشكلة، ومن ضمنهم كمان الشعرية، لسان العصفور، كل ده تحت بند المكرونة. بستخدم مكرونة أكتر وبستخدم رز أكتر أقل، يبقى هبدل بين المكرونة والرز. لا أنا بستخدم نفس كمية الرز واستخدم المكرونة أزيد شوية، برضه هقول لحضرتك هتعملي إيه في آخر الفيديو. طيب 4 كيلو مكرونة هنجيب اللي هي
السعر المتوسط اللي هو الكيلو ب 19 جنيه عندك بساطة، عندك رويال ب 19 ونص، فرق نص جنيه. عندك روز جاردن ب 19. في انواع كتيرة وحلوة. تمام. بسبعة ال4 كيلو هيبقى عاملين 76 جنيه. 100 جنيه سمنة او زبدة او زيت للطبخ، حاجة هطبخ بيها. 100 جنيه هتكفي؟ تكفي. تمام. او نجيب قالب زبدة فرن، او نجيب زيت للطبخ، نجيب حوالي معدل ازازتين. طب انا حابه زيت وزبده، ممكن اجيب قالب الزبده اللي هو نص كيلو اللي هو الجنه او كريستال في حدود ال 35 جنيه، مع ازازه زيت للطبخ. حابه سمنه وزبده، ممكن اجيب في حدود ال 50 جنيه سمنه، وقالب الزبده ابو 35 جنيه، وهيبقى معايا وفر. فشوفي انت الماده الدهنيه اللي بتحبي تستخدميها ايه في الاكل، ومعاكي 100 جنيه. طب انا هستخدم حاجه واحده، سمنه او زيت او زبده، يبقى هيبقى معاكي هنا كمان وفر. هنبدا ان احنا نستخدمه برده في خزين رمضان، او هنوفره لاي حاجه تانية. انا دخلت لك خزين رمضان لان ده اللي انا هشتغل عليه الايام اللي جايه، وده اللي نفضل يعني المفروض ان نبدا نشتغل فيه من اول ما يبدا شهر محرم. كل سنه وحضراتكم طيبين، او السنه الهجريه الجديده، عشان نبدا نستعد لرمضان. طيب، هنجيب ب50 جنيه عطاره حسب الانواع اللي اللي حضرتك بتستخدميها، او الانواع اللي ناقصه عندك من الجرد اللي هتعمليه لمحتويات البيت. عايزه عطاره اكتر، هقول لك برضو هتعملي ايه. هنجيب ربع كيلو شاي في حدود ال 45 جنيه. هنجيب 3 كيلو دقيق، سعر الكيلو 18 جنيه في 3 ب 54 جنيه. لزوم المعجنات، انتوا 3 افراد كبار، ممكن تعملي كيكه، تعملي قرص، تعملي كوكيز، تعملي حاجات كتيره قوي من 3 كيلو دقيق دول، وتخليهم كده على الرخامه للفطار للعشاء، هيوفر معاكي كتير. ال3 كيلو هيعملوا 54 جنيه. ب 20 جنيه لبن بودره لزوم المعجنات، انا ما بفضلهوش في الشاي بلبن، بس في ناس ممكن تعمل منه شاي بلبن عادي. تمام. ب 10 جنيه بيكنج باودر وخميره حسب المعجنات اللي انا هعملها خلال الشهر. هو ده كمان بتعمل له منيو، طبعا بتعمل له منيو، وتشوفي ايه الحاجات اللي انت حباها، وكل شهر بتحاولي تنوعي المعجنات بتاعتك عن الشهر اللي فات عشان ما يزهقوش منها. هنجيب ازازتين زيت للقلي، اللي هي الازازه الصغيره في حدود ال 36 جنيه، يعني 72 جنيه. وانت معاكي هنا ازازه زيت في التموين، هيبقى حلوين قوي عليكي خلال الشهر. وهنحاول برضو حسب المنيو اللي احنا عاملينه هنعرف احنا هنقلي قد ايه، فممكن نجيب ازازه واحده على ازازه التموين، نجيب ازازتين حسب برضو المنيو بتاعنا. 3 كيلو سكر ب 26 في 26 جنيه، سعر الكيلو ب 78 جنيه. ومعانا هنا كيس سكر تاني من التموين، يبقى كده بمعدل معاكي 4 كيلو سكر في الشهر. ب 50 جنيه بكليات، بمعنى عدس اصفر، عدس بجبه، فاصوليا، لوبيا، فول مدشوش، حسب الاصناف اللي انتوا بتحبوها. هتجيبي من كل حاجه ب 10 جنيه، او هتزودي الاصناف اللي انت بتحبيها، وممكن تقللي كمان منها مبلغ. هنجيب كيلو فول تدميس عشان احنا برضو كبار، فالاكل طبعا وجبه الفطار هتفرق. فهيكفي معانا الكيلو طبعا على ب 38 جنيه، هينفعنا كفطار، هينفعنا كعشاء في سندوتشات، بيبقى حلو جدا. ازازه خل ب 12 جنيه. طبعا احنا عايزين خل للتنظيف، فاحنا هنا نجيب من بند المنظفات. كرتونه بيض ب 130 جنيه. كده باقي من ال1000 جنيه 57 جنيه. نشوف ايه اللي ناقص عندنا هنا وعايزين نزوده، نبدا ان احنا نزوده. عايزه تجيبي ملح، عايزه تجيبي مرقه، انا ما كتبتهمش هنا، ممكن يجيبهم من 57 جنيه دول. طيب، ده كده الخزين الشهري، الحاجات اللي انا جبتها في خلال الشهر وركنتها في البيت عشان اريح دماغي. وممكن كمان اوفر عن كده او ازود عن كده حسب المنيو اللي انا هجيبه. ببدا ان انا اكتب طلباته تمام خلال الشهر. تمام. وهعرف اجيب قد ايه رز بالظبط، قد ايه مكرونه بالظبط، هيوفر معاكي كمان اكتر من كده. لو انت عايزه تمشي بالاسبوع، يبقى هنجيب الحاجات دي، وخلال المنيو الاسبوعي نقدر نجيب الخضار واللبن واللحوم والفاكهه والفطار. طيب، عملنا مصروف اسبوعي معانا 2000 جنيه ب 3000 جنيه. هنقسمهم على 5 اسابيع او على 4 اسابيع براحتك جدا، وهقول لك مميزات كل واحده فيها. اول حاجه هنتكلم فيها ان احنا هنقسم الاسابيع بتاعتنا على 5، هيطلع لي معدل 400 جنيه في الاسبوع. طيب، احنا معانا الشهر هنقول 30 يوم، لو قسمناهم على 4 اسابيع يبقى الاسبوع الاربع اسابيع ب 28 يوم، في فرق يومين. وساعات الشهر بيطلع معايا 31 يوم، يبقى في فرق 3 ايام، ده اللي بنخليه اسبوع جديد. طيب، في فرق كده 4 ايام في الاسبوع الاخراني، هنعمل منه ايه؟ ممكن نجيب منه طلباته وحاجته، وان احنا نخزنها لرمضان، او نخزنها لاي وقت زنقه، او فرق الفلوس دي ان احنا نجيب بيها حاجات تانية ناقصة عندي في البيت، مثلا رز، مكرونة، تمام، اي حاجة تانية انا عايزة ازودها.
يبقى تاني الحته دي عشان في ناس مبقاش فاهماها مني كويس. انا هنا قسمت الاسابيع بتاعتي على 5 اسابيع مش 4 اسابيع. اخر اسبوع بيبقى عباره عن 3 ايام. تمام، اخر اسبوع عباره عن 3 ايام. ال3 ايام دول هجيب طلبات ال3 ايام بتوعي، هيبقى معايا 4 ايام. ال4 ايام دول ممكن بالفلوس بتاعتهم اجيب رز، اجيب مكرونه، ازود عطاره، ازود اي بند انا عايزه ازوده هينفعني في الشهر اللي بعده. طيب انا ممكن ال3 ايام دول يا سمر من خلال الخزين اعمل اي حاجه، بصاره، اعمل عدسه، اعمل اي حاجه تانية، واوفر ال3 ايام دول واخلي الاسابيع بتاعتي على 4 بس. هيبقى معاكي فلوس الاسبوع الخامس. تمام، تقدري تزودي بيه بند الخزين او تضيفيه على 4 اسابيع التانيين، ويبقى الاسبوع معاكي ب 500 مش ب 400. طيب تقسيمه ال 400 جنيه ايه وتقسيمه ال 500 جنيه ايه؟ تمام، لو احنا هنا خلينا الاسبوع على 5 هيديني 400 جنيه. هنقسمها 60 جنيه خضار، طماطم، بطاطس، بصل، حسب المنيو اللي انا عايزاه وحسب الحاجه اللي انا عايزاها للمنيو بتاعي. 30 جنيه لبن، حوالي كيلو ونص من اللبن، وهنقسمهم على كل كوبايه كده، كل كوبايه ونص في كيس بعد ما هنغليه ونشيل القشره بتاعته عشان نستخدمها في تجهيزات رمضان في عمايل السمنه البلدي. تمام، هنجيب اللبن بالليل ونغليه، وهناخد كل كوبايه ونص في كيس هينفعنا في شاي بلبن في نسكافيه. وزي ما قلت لك هيبقى النص شاي ونص لبن، او النص في النسكافيه نص ميه ونص لبن، هيوفر معاكي اكتر ويلم معاكي اكتر. او ممكن مثلا المنيو بتاعي عايزه اعمل بشاميل، ممكن اخده اعمل منه بشاميل واعمل الشاي بلبن من اللبن البودره، او اعمل نسكافيه من اللبن البودره. ممكن اجيب لبن بقري، هيطلع معايا ارخص من كده. كيلو لبن بقري عندي ب 16 جنيه، فيطلع معايا الكيلو ونص ب 24 جنيه، يبقى معايا فرق هنا 6 جنيه. اللحوم حاطط لها 160 جنيه على اساس 400 جنيه. تمام، نجيب بيها ايه ال 160 جنيه؟ ممكن اجيب فرخه حدود ال 150 جنيه واقسمها على مثلا على 3. تمام، واخد الربع الزياده اعمله مثلا ناجتس عشان او اعمله كفته او اعمله اي حاجه تانية، يبقى معايا اكله تانية. يبقى انا عملت اكلتين من الفراخ، ومعايا جناحين والرقبه والكبده والقوانص، ممكن اعملهم اكله تانية او اشيلهم لغايه لما احوش عليهم حاجات تانية زيهم واعملهم في اكلات. او اجيب نص كيلو لحمه بلدي، لو مثلا عندك اللحمه ب 280 جنيه بتاعه الجيش او بتاعه وزاره الزراعه، هيبقى نص كيلو ب 140 جنيه. او اجيب كيلو لحمه مستورده اللي هي الهندي في فتح الله ب 140 جنيه واقسمها على اكلتين. ممكن اجيب نص مفروم ونص مكعبات وابقى عملت منها اكلتين، او ازيد كمان من اكلتين. تمام، وممكن اجيب جنبها بساريه بحوالي 12 جنيه ونص، نص كيلو، واشوف ال 2 جنيه ونص دول وفرتهم من لبن، وفرتهم من خضار، وفرتهم من اي بند، وابقى عملت هنا ايه؟ بدل الاكله اكلتين او 3 او 4 حسب التقسيمه اللي انت عايزه تقسميها. بمعنى لو نص كيلو لحمه اللي هي الهندي ب 70 جنيه عملت اكله ممكن تقعد معايا على يومين باللحمه. ونص كيلو مفروم ممكن نعمل منه اكلتين، ادي كده 4 اكلات. ونص كيلو بساريه ادي كده 5 اكلات. لكن لو جبت نص كيلو لحمه مكعبات اللي هي البلدي هيطلع معايا اكله على يومين. تمام، ممكن نطبخ عليها على يومين، يبقى نص كيلو بس. طيب انا مش عايزه دي ولا عايزه دي، انا عايزه اشكل عشان انا اولادي كبار وعايزين نشكل في الاكل. ممكن اجيب هنا كيلو سمك حدود 60 جنيه على قد العدد بتاعنا احنا 3 افراد. اجيب معاه ربع كيلو بانيه. تمام، واعمله ستريبس، اقطعه بالطول، بانيه عادي وارفيع تقطعيه بالطول، عملته قبل كده في القناه، بيرمي معاكي كميه اكبر. او تعملي شاورما، او تعمليه ناجتس، او تعمليه كفته. تمام، ادي كده اكلتين. ممكن اجيب ربع كيلو كبده مستورده واعمل جنبها شويه مكرونه وبطاطس محمره، ادي كده 3 اكلات. ممكن اجيب ربع كيلو لحمه مفرومه مجمده ب 35 جنيه، كده عملت 4 اكلات. تمام، خلال الاسبوع ب 160 جنيه بس. حطيت هنا 50 جنيه فاكهه، حطيت هنا 100 جنيه فطار بمعدل اللي احنا هنجيب بيه جبنات. احنا عندنا هنا بيض وعندنا فول مدمسينه من خزين الشهر. كرتونه البيض مش هتكفي معايا يا سمر الشهر كله. انا ساعات بخلي كرتونه معايا بقسمها على 4 اسابيع. كل اسبوع مثلا اسبوع ده 7 بيضات، اسبوع ده 8 بيضات، اسبوع 7، اسبوع 8، فمعايا 7 بيضات في خلال الاسبوع ممكن ادخلهم في مرتين في الفطار، 3 بيضات في 3 بيضات، ويبقى كمان معايا بيضه وفر، يبقى ندخلها في اي معجنات احنا عايزين نعملها. تمام، طب الكرتونه مش هتكفينا، ممكن ان احنا زي ما قلت لك هنا احنا مقسمين هنا الاربع 5 اسابيع، ناخد الاسبوع الاخراني على الفرق دوت ونجيب كرتونه بيض.
فبرضه ليكي مطلق الحريه، او تزودي من 100 جنيه دوت بيت تاني وتحطيه في البند الفطار، يبقى هتشكلي جبن في حدود ال 100 جنيه. لا انا مش عاجبني ان انا اصرف 400 جنيه في الاسبوع، وقلت لك انا هعمل اكل شعبي، انا عايزه تقسيمه 500 جنيه في الاسبوع، وعايزه الاسبوع بتاعي كله يبقى لحوم. هجيب ايه؟ ممكن اجيب فرخه ب 140 جنيه واقسمها زي ما قلنا، اجيب معاها كيلو سمك، تمام، ادي كده مثلا هنا اكلتين وهنا اكل، ادي كده اكلات، ربع كيلو كبده، ادي كده 4 اكلات، ربع كيلو مفروم، ادي كده 5 اكلات في الاسبوع. فانت ليكي مطلق الحريه، انت عايزه تعملي ايه بالظبط. يا هتصرفي 400 جنيه بالتقسيمه ديت، يا هتصرفي 500 جنيه بالتقسيمه ديت، يا هتصرفي برضه 400 جنيه بالتقسيمه ديت وتدخلي 3 اكلات زي ما اتفقنا، دول اكلات شعبيه من اكل الخزين بتاع البيت، بصاره، عدس، اي اصناف بكليات، وتاخدي 400 جنيه الاخرانيين دول تزودي بيهم خزين بتاعك لو انت حاسه ان الكميه دي مش هتكفيكي، فليكي مطلق الحريه. او لو شايفه ان هم هيكفوكي والميزانيه معاكي مظبوطه، نبدا ان احنا نشيلهم في جنب في الحصاله. تاخد بقى عندك تجهيزات رمضان، عندك بقى دخول المدارس، هنجيب كتب خارجيه، مثلا دروس، شوفي بقى انت حابه ايه بالظبط، تمام، وتبداي ان انت تعملي او تشيليهم لاي ظرف من الظروف. يبقى انا معايا هنا 400 جنيه، تمام، ممكن ان انا ادخرهم او احوشهم، ومعايا كمان الفرق بتاع المنظفات لو انا ما صرفتش ال 500 جنيه كلها في المنظفات، وانا شايفه كمان ان 500 جنيه ياما قوي على بند المنظفات. يعني لو جبتي مثلا كيلو اريال ب 52 جنيه، على ازازه كلور الوان ب 25 جنيه، ادي كده هنقول 77 جنيه. هنجيب مثلا معاهم صابون وش، تمام، مثلا هنقول مثلا صابونتين في حدود ال 20 جنيه، ادي كده 97 جنيه. شوفي بقى انت عايزه بقى مذيب دهون، حاجه للارضيات، معطر، الحاجات دي شوفي هيعمل معاكي كام. فممكن تصرفي لك حوالي 300 جنيه ولا 400 جنيه ويتوفر مثلا معاكي 100 او 200 جنيه، نشيلهم على 400 جنيه دول يبقى وفرنا. يا رب الميزانيه تكون عجبتك، ويا رب تكون مفيده بالنسبه لك. حاولت اخليها ميزانيه تكون شامله كل حاجه، وفي نفس الوقت تعرفي توفري منها. اشوفكم ان شاء الله على خير في ميزانيه جديده او مشتريات جديده حسب الظروف. و فضلا وليس امرا، لو القناه عجبتك ما تبخليش عليا باللايك الحلو بتاعك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.